دين، والله ما ودي اقول لك hard luck، يشهد الله، ولكن مباراة تاريخية لفريقك، كلنا نعرف امكانيات هذا اليمن العنيد، ولكن تقدم 2-0. كرة القدم اتوقع اثبتت انها لا تعرف كبير. الجول الاول هو اللي اثر علينا كثير، لانه جاء من كره اللي حنا حكينا عليها لازم نديروا بالنا عليه، هذه هي. لكن بصفة عامة يعني المردود كان مليح، النتيجة ما تبعتناش ضد فريق قوي اللي هو يعتبر فريق لعب كاس عالم، اللي عنده امكانية. احرجته. حرجته نقولوا حرجناها 90 دقيقة، 90 دقيقة. انا مليح اللاعبين في التكوين تاع اللاعبين في المستقبل، لازم اللاعبين تاعي لازم يثيقوا بنفوسهم ويروحوا ان شاء الله للابعد ان شاء الله في المشوار. نور رامي كان زعلان للامانة امام الحكم، وله وجهه نظر، يقول الحكم مثلا يقول للاعب السعودي اهدى انا راح اضبطك، وهو ما يسمعني، يقول لذلك ما كان يسمع، يقول انا كابتن. لا كان يحكي كابتن. إيه يقول انا كابتن، يحكي ككابتن. في هذه المباريات هذه عرس، مرات تتقاضى على الامور، فيه كره قدم صح، فيه التحكيم، بس مرات تعطيها انت تسيرها في الروح اللي تحب تسيرها. حضرنا مباريات فيه ما نقولوش فيه عنف، فيه خشونة، بس فيه الحكم وين كيف يسيرها، يسيرها يعني بالاخوة، فهمت، بالبيداغوجيه تاعو، بالبسيكولوجيه تاعو، بالذهني تاعو. هذه الامور اللي اظن الحاكم ما تحكمش فيها، ما قدر يسيطر على المباراة، فلتت. لا يعني اخر شيء كما يقول لك اللي فات مات، نحكوا على الحكم والنتيجة 3-2. good luck، برافو على الشباب اللي عندك. شكرا، الله يسترك. شكرا.